في ايه يا غريمي؟ في ايه يا غريمي؟ يعني تتوهني كده، تعمل فيا مقلب. يعني دي حركه. يعني الصبح كان في مهاجم بتاع ميلان الايطالي جاي نادي الزمالك، ومهاجم مش عارف بتاع ايه جاي نادي الزمالك، ومهاجم مش عارف بتاع ايه جاي نادي الزمالك. بتتوهني يا غريمي، بتعمل فيا اللي انا بعمله، بتعمل فيا كده يا غريمي. نادي الزمالك يا برنس خلص خلاص في المهاجم اللي كان هيجيبه الاهلي. نادي الزمالك خلص فيه، المهاجم ده كان خلاص جاي. لما شفت تمرين الاهلي النهارده اقول كولر وشه مقلوب ليه؟ اقول كولر ماله متضايق ليه؟ ما هو متضايق، ما هو الواد ما جاش، ما هو الراجل سافر ورجع، لا خط الهجوم نصه مشي ومفيش اي حد جه. الله فيه يا جماعه، نادي الزمالك خلص. يا غريمي، على الدنيا دي كلها يا برنس اوضه وصاله. بس مبروك عليك يا غريم، مبروك عليك، حته تقيله من اللي هما بيجيبوا هاتريك، حته تقيله من، وايه كمان ده مش هيتأيد اجنبي. عمر فرج يا برنس نفس قصه اسامه ابو علي، سويدي فلسطين. احنا فتحنا الطريق وكله رايح فيه بقى. خلاص الواد كان جاي، الواد 1-8 كان اهلاوي، 3-9 زملكاوي. هي الدنيا كده يا صاحبي، هي الدنيا كده، اوضه وصاله. اللي هتعمله فيا هعمله فيك. الواد حلو، يعني الواد حرفيا مكنه اهداف. ممكن يعني الاستاذ هاني بيرزي ده دخل هو المسؤول عن الصفقه عامه من اولها لغايه اخرها، يعني وفي موضوع الفلوس وكل الكلام ده كله. شكله قال له يا باشا هناك في اسامه ابو علي، انت مش هتعرف تلعب هناك، هتقعد دكه، فانت تعالى عندنا هتلعب، تعالى الزمالك هتلعب. قال له خلاص هاجي الزمالك. ما هو عادي جه الزمالك خلاص يا باشا. ده ايه، مش في الرتوش الاخيره ده، خلاص يا باشا، مش في الرتوش الاخيره ده، خلاص كده يا غريمي. تعمل فيا كده يا غريبي، تعمل فيا مقلب. ده لا يعني سيبك من ده كمان، ده في مهاجم سنغالي تحت السن. يا غريمي شكلك بتلعبها بشياكه. يعني نادي الزمالك شكله بيلعبها بشياكه وبالقلم والمسطره. في حاجه هتحصل واخواتي الزملكاويه هيسمعوا سارينا، ولكن المره دي سارينا مش اي سارينا. سارينا ايه يا اسطى؟ حته تقيله من اللي هم بيجيبوا جوان كده. هو مش حسد، بس صفقه تقيله يا اسطى. الصفقه صفقه تقيله. مبروك عليك يا ابو الاغرام. طب احنا هنعمل ايه؟ مش عارف يعني احنا نعمل ايه بقى؟ احنا قصتنا ايه؟ ما دي مش فاهمها. طب احنا هنجيب مهاجم؟ طيب طب هنجيب جناح فراخ. احنا جبنا صفقات، بس جبنا واحد شمال، واحد مدافع تاني نص ملعب، مهاجم. هتقول لي يا عم انت عندك اسامه ابو علي. ما انا عندي اسامه ابو علي وعندي كهربا. ايه مهاجم؟ طب جناح. انا داخل على معمعه، انا كاهلي داخل على معمعه، داخل على بطولات. هو حرفيا اقوى موسم في تاريخ النادي الاهلي لغايه دلوقتي، وانا ما شفتش الصفقات اللي هي تقيله كده. يعني بالرمضان خلاص، ده الجزء الثاني مش عارف بقى جاي ده ولا مش جاي. تعبتني معاك يا بالرمضان، ولا جاي في رمضان انت؟ ده رمضان قرب يجي وانت لسه ما جيتش. رمضان قرب يجي وانت لسه ما جيتش يا بن رمضان، ما تخف شويه يا عم. ولكن ابو الاغرام لعبها صح ابو الاغرام لعبها، فك القيد اول امبارح. ومش حسد والله يا اخواتي، مش حسد، فك القيد اول امبارح والدنيا مشت. ماشي يا ابو الاغرام، مبروك عليك يا اسطى. صفقه عمر فرج، الواد 22 سنه والله، من غير حسد يا جماعه، من غير حسد والله، ما بحسدش. الواد 22 سنه، فرده تقيله من اللي هم بيجيبوا جوان وهيتأيد مصري. يعني اللوز يا باشا. تقول لي ما انت عندك اسامه ابو علي، ما انت خلاص بقى عندك عمر فرج. خلاص، ما احنا عرفنا السكه وبقى كله ماشي في نفس السكه. مبروك لاخوات الزملكاويه على اول صفقاته، والمهاجم السنغالي كمان هو راكب الطياره وجاي، ولكن ده لسه لغايه دلوقتي ما اعرفش عنه حاجه. ولكن قلت لو اقول لك المهاجم السنغالي لسه هجيب لك شويه تفاصيل ليه. مبروك لاخوات الزملكاويه.